داك النهار سولني واحد الاخ الكريم قال لي اشنا هو الفرق بين الزواج مع قوريه ومغربيه. عطيت واحد الجواب شويه فيه لغات الخشب، حيت ما بغيتش نعطي واحد الجواب ديال واحد لغات خشب كبير ديال داكشي ديال اختلاف الثقافات والدين وداكشي، حيت هذا غادي تتبان لي لغات الخشب كبيره، واخا هي صحيحه ولكن حيت ما صعيب انا باش نقول عليها امثله الور عطيتها اتساع. اذا اليوم طاح لي واحد الجواب اللي هو كيبان لي زعما من الفروق، باش نقول الفروق اللي غادي تلقى بين انك مزوج قوريه ومغربيه. الا كنتي مزوج قوريه وعندك مشاكل مع العائله ديالك، شي مشاكل مع خوك مع اختك مع عمتك مع بنت بنتي وحده من عائلتكم وداكشي، بحال هاد المشاكل هادو ما تقدرش تبارطاجيهم مع مرتك القوريه، حيت ما غاتفهمهمش كاع اصلا. داكشي ديال دوك المشاكل العائليه اللي حنايا عندنا ما عندهمش هما، وفشكال نقول لك ما عندهمش، عندهم مشاكلهم غير ما عندهمش نفس المشاكل اللي عندنا حنايا. الور فاش تبارطاجي هاد اللعيبات هادو ما تقدرش تبارطاجي هاد اللعيبات، حيت ما غاديش تفهمك بانك انت اصلا عندك علاقه زعما ديال تتهضر مع ولد خالتك بحال هكا، ما عندهمش هاد اللعيبات. الور فاش يكون مشكل اللي انت مثلا الا كنتي مولف تتخويو على بعضياتكم، ما تقدرش تخوي على بعضياتكم في هذه اللعبه، بمعنى غادي تكمدها وغادي تسكت، حيت اصلا الا مشيتي حتى هضرتي ما غاديش تفهمك. وهادو من الحوايج اللي كنا لقينا مثلا انا والمدام ديالي كنا تنقولوا اش نتوما كيفاش تصلحوا المشاكل ديالكم في الدار؟ الا وقع لكم مثلا مشكل مع بحكم انه هما ثلاثه البنات، الا نتوما ثلاثه البنات عندكم مشكل كيفاش كنتو تتحلوه؟ وهما كيفاش كانوا تيحلو غادي تبازي عليه كيفاش انت كنتي تتحل المشاكل ديالك مع خوتك، باش تعرف اشنا هي الوسطيه، تجيو في الوسط بينك وبينها باش كيفاش غادي تحلوا المشاكل. انت حنايا في الاغلبيه في المغرب الا كانوا المشاكل بين الخوت تقول تسمع ديك اعطيه النخال ما تجاوبوش، سير جيب شي دوره خرج بدل الجو. عندهم هما ما كاينش ديك اللعبه ديال الخروج يضربك البرد، الا خرجتي غيضربك البرد نيت بصح، خصك تجلس للمشكل وتهضر فيه وعلاش وهذا وكذا وكذيه، والغرض الاساسي من الهضره فيه هو انك غتلقى ليه الحل، ماشي باش تكبروا. حنا عزيز عندنا نكبروا المشاكل، باش يكون مشكل تتولي تدوز بار نزيدو وعلاش قلتي يا تزيد تتكبر هذاك المشكل تتولي العيد هو الحل. تسنى العيد ولا رمضان باش تجي تقول يا والله يسامح وسخي. انا صافي بارك